سلام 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 غالياتي، السلام عليكم، مرحبا بكم مع مطبخ سلمى نسرين. اليوم جينا نشارككم معكم هذا الفيديو. قبل ما نبداو نصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام، قولوا بسم الله. عندكم يا بنات اليوم دولمة كيما راكم تشوفوا. نبداو في المقادير. جيبوا قدرة ونحطوا فيها بصلة، الزيت، جزر زرودية قطعوها مدورة، حطوها مع راس الحانوت، شوية فلفل الكحل، ونحمسوها مليح. من بعد ما يعني نحمسوها نضيفوا الجلبانه. الجلبانه يعني تلقاوها كاع في الاوقات، كاع الفصول تلقاوها، مكونجي تلقاوها. نمرقوها ونديروا وحده رند، نحطوا الرند ونغلقوا عليها. في جهة واحدة اخرى نجيبوا اللحم تاعنا اللي عندنا، نحطوا فيه بصل مع عدنوس، راس الحانوت، شوية فلفل الكحل كيما راكم تشوفوا. نزيدوا له شوية روز، انا كنت غليته شوية. يعني اليوم جينا نحشو كما نقولوا القرنون، وعندنا تاني الطرشي. يعني هاد الحشو نديرو به زوج حاجات، نطيبو منه به دولمه ونزيدو نديرو دولمه تاع الطرشي، دولمه القرنون بالجلبانه ودولمه الطرشي كيما راك تشوفوا. نزيدو له بياض بيض الحشو تاعنا، اللحم ديالنا يا بنات، باش يشد لنا هذاك la forme تشد كيما راك تشوفوا. نحشو القرنون ديالنا باللحم بالكفته. ونزيدو نحشو الطرشي. انا كان عندي هذا الطرشي الاحمر، فلفل الحلو، يعني بحشو واحد كما نقولوا بكفته تاع اللحم. نحشو الطرشي ونحشو الدولمه تاعنا تاع القرنون بالجلبانه. يجيكم يعني الله يبارك. نحطوا القرنون تاعنا في المرقه تاع الجلبانه راكم تشوفوا، نغلقوا عليه ونخلوه يطبخ. وفي جهة واحدة اخرى نقلو فلفل الحلو تاعنا الطرشي اللي حشيناه ونوجدوه بجهة. يعني كما نقولوا هذه وجبة خفيفة وسهلة، يعني طابق سهل ما يتطلبش بزاف منا وقت، ويجي خفيف بسيط سريع وسهل. يعني من الأكلات السهلة والسريعة. كما راكم تشوفوا كيطيب، انا قدمته هكذايا، يعني جاي شهي يا بنات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تخلوا لي commentaire، j'aime، تعليق قليب هذاك من عندكم، وتشجعوني يا بنات. هذه دار داركم، قناة قناتكم، فرجة ممتعة. نتلاقاو في فيديوهات أخرى. ما تنساوش يا بنات les commentaires، يعني بارطاجوا لنا هذا الفيديو. مرحبا بكم، ما تنسوناش في التعليقات يا بنات، ديروا لنا تعليق زوين كيف حالكم. نتلاقاو على خير وغير في الخير ان شاء الله. شهية طيبة يا بنات، شهية طيبة. نتمنى تزوروني دائما يا بنات في قناتي. ونقول لكم بقاو على خير غالياتي. سلام سلام.